طبعا فاش كنهضروا على التاريخ بهذا الحجم، فراه الفضل كيرجع للابطال والاساطير اللي دازوا في الفرق، اللي من بينهم الاسطورة المغربية اللي déjà دوينا عليه من قبل، تيمومي، وكاين اللي كيعتبروه هو افضل لاعب في الكره المغربيه، الهداف الغريسي واللاعب خيري، دار الخير في راسو وفي الفرقه، والدوش كيدوش قبل الماتش ومن وراه، قديوي، وبلا ما نساو بنقصو واساطير اخرين. اللاعبين اللي لعبوا بضمير مستتر تقديرهم وعلمونا ما معنى التضحية وروح الانتماء الحقيقي للفريق وللوطن. باختصار، انا مليت الانتظار. الجيش الملكي باقي رمز ديال الفخر والانضباط، طبعا محافظ على مكانته طبعا، وباقي فيهم ذاك الروح الملكية والعسكريه. كل ماتش وكل رباح كيبين الروح القتالية ديالو، وكيأكد باللي الفرقة ماشي غير فرقه ديال الكره، تجاوزات هاد الشعارات، بل علامة ديال القوه، العزيمة والانتماء للوطن.